الصبح بدا من طلعته والليل دجى من عفرته الله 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 فوق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لضلالته الله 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته الله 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 أذكى الناس بأعلى الحساب كل العرب في خدمته الله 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 سجد الشجرون فوق الحجر شق القمر بإشارته الله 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 نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته الله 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 جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته الله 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 فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته الله الله